دونك نفس يعني الفضاء نبقاو خدامين فيه، غنبدل غير المتجهات اون او 2 و 3. يعني فاش كنقول متجهات راه ماشي يعني داكشي اللي كتعرفوا يعني متجهه زعما كنديروا ديك السهم فوق يعني المتجهه، لا. دونك هنا يعني نقدروا نديروها هنا، ولكن الاحسن ما نديروهاش، حيت من بعد البكالوريا ان شاء الله ما تبقاوش ديروا. يعني كندوي هذا متجهه تنتمي الى ار 3 يعني فيكتور. اوكي بيان. دونك مثلا ان غنعطيها مثلا 2 2 1. مثلا او 2 غنعطيها مثلا 3 ناقص 1 صفر مثلا. ومثلا او 3 غنعطيها مثلا 4 اولا مثلا صفر 4 5 مثلا، ولا ناقص 3 مثلا، ناقص 3. هادشي يعني غير كنحطو صفر. اوكي بين ان الاسره اف مقيده. هاد المره قلت لك مقيده، مقيده. ولا نقول لك هل الاسره اف حره. هل فاش كنقول لك هل يعني راه يعني كنخلي لك واحد علامه استفهام. تقدر تكون حره، تقدر ما تكونش حره، متفقين؟ ولكن الا قلت لك بين ان اف مقيده راه خاصك تبين بانها مقيده، متفقين؟ مليون في المية خاصك تلقاها مقيده. كيفاش غتبين؟ كيلكو سوا واحد مثلا الفا وبيتا وغاما كينتميو لاخ نفس الشيء. اوكي يعني بحال كيف ما كنتي كتبين حره غتبين مقيده، غتبقى خدام عادي. اوكي بحيث ان الفا او 1 بليس بيتا او 2 بليس غاما او 3 شنو كيساوي 0 دو ار 3. 0 دو ار 3 شنو كيساوي؟ هو 0 0 0. متفقين؟ بيان. دونك يعني هادشي يكافي ان الفا بوان او 1 شنو كتساوي ليا؟ 2 2 1 زائد بيتا بوان او 2 شنو كتساوي ليا؟ 3 ناقص 1 صفر، زائد غاما بوان او 3 شنو كتساوي؟ 0 4 ناقص 3. هادشي شنو كيساوي ليا؟ صفر صفر صفر. متفقين؟ دونك يعني غنبسط الامور ديالي. دونك الفا في 2 يعني 2 الفا، 3 في بيتا يعني زائد 3 بيتا يعني نفس الطرف، غاما في صفر يعني صفر. الفا في 2 يعني 2 الفا، زائد بيتا في ناقص 1 يعني ناقص بيتا، غاما في 4 يعني زائد 4 غاما. متفقين؟ فاصلة. الفا في 1 يعني الفا، بيتا في صفر يعني صفر، غاما في ناقص 3 يعني ناقص 3 غاما. شنو كيساوي هادشي؟ صفر صفر صفر. بيان. دوك نحل يعني النظام ديالي اولا السيستيم. دوك كتعطيني 2 الفا زائد 3 بيتا كتساوي صفر، 2 الفا ناقص بيتا زائد 4 غاما كتساوي صفر، وعندي الفا ناقص 3 غاما كتساوي صفر. دونك لاحظوا معايا كيفاش نخدم. مثلا نكتب الفا بدلاله غاما يعني تعطيني الفا. دونك لاحظوا معايا الفا وغنكتبها بدلاله بيتا كذلك، يعني غتعطيني دونك الفا ناقص بيان سور ناقص يعني غتعطيني الفا كتساوي 3 غاما. دونك نجي نعوض في المعادله الثانيه الفا ب 3 غاما يعني 2 في 3 يعني 6 غاما. هادشي كندير مباشره حيت غير حساب. ناقص بيتا زائد 4 غاما شنو كيساوي؟ هادشي صفر. وبيان سور مثلا 2 بيتا نعوض مثلا كذلك هنايا، لا بغيت ما بغيتش ماشي مشكل. اوكي بيان. دونك مثلا خليها مثلا 2 الفا زائد 3 بيتا كتساوي صفر. متفقين؟ بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان. نحاول كذلك نكتب هنا، نكتب مثلا الفا اولا هنا بيتا مثلا بدلاله غاما يعني تعطيني بيتا شنو كتساوي؟ غندير الطرف الاخر 4 زائد 6 يعني 10 غاما. متفقين؟ مباشره بيتا كتساوي 10 غاما، عندي الفا كتساوي 3 غاما. هنا ما كاينلاش يعني نعوض حيت بيان سور غادي يبقى لي بيان سور هذاك الشيء. دونك مثلا نعطيك 2 في الفا يعني 2 في 6 يعني 6 غاما، زائد 3 بيتا. دونك 3 بيتا يعني 30 غاما كتساوي صفر. وي غتعطيك أسرة كذلك، غتعطيك أسرة حر. اوكي غتعطيك أسرة حر. متفقين؟ نخدمو هاد المثال ونديرو شي مثال اخر. غتعطيك أسرة حر حيت هدا درتو غير من راسي. اوكي يعني تعطيك بيان سور هنا 36 غاما كتساوي
صفر، يعني هادشي يعطينا غاما كيساوي صفر. إلا كان غاما كيساوي صفر دونك بيتا كذلك كيساوي صفر، وكذلك ألفا كيساوي صفر. إذا الأسرة غتكون حرة ماشي مقيدة، من هنا حرة. أوكي، اف حرة. متفقين بين أن اف تخوا حرة، دونك يعني إذا اف حرة، الأسرة اف حرة. نعطيكم شي مثال، يعني جا تكتب هذا المثال يكون حرة، دونك نعطيكم مثال آخر ديال المقيد. أوكي، يعني كيفاش كتخدموا، يعني ماشي شي حاجة صعيبة. نمسح ونحاول نعطيكم شي حاجة أخرى. الفيكتور هاد المرة غنتأكد بأن خاصهم يكونوا مقيدة. أوكي، بيان. دونك بيان سور غادي ضروري خصنا نلقاوه مقيدة. اوكي، بيان. دونك نعتبر المتجهات 4 3 3 يعني 4 3 3 او 2 0 1 1 و او 3 1 0 0. اوكي، بين ان الاسره اف اللي فيها المتجهات او 1 او 2 او 3 مقيده. بيان. دونك لاحظوا معايا عندك جوج ديال الطرق. لا كنت يعني كتشوف مزيان ماشي كتشوف يعني مزيان غير كتشوف يعني بالعينين، نو كتشوف ما بوراء هذاك الشيء. دونك يعني واش تقدر تكتب واحد من هاد المتجهات بدلاله الاخر. قدرتي ديرها تدخل هاد يعني هاد الطريقه راه مزيان، ما قدرتيش غدير الطريقه السهله. دونك لاحظوا معايا ان او 1 كتكتب على شكل 3 او 2 زائد 4 او 3. او 1 كتكتب على شكل 3 او 2 زائد 4 او 3. لا قدرتي تقول لي هادشي، دونك مباشره كتقول لي بانها اسره مقيده. اوكي، لا كانت هادشي بينتي لي بانه متجهه واحده كتكتب بدلاله الاخرين. اوكي، اولا كتكتب تاليفه خطيه للمتجهات الاخرى. اوكي، بيان. ما لقيتيش دونك غتستعمل يعني الطريقه اللي عطينا قبيله. اوكي، دونك كتقول لي كيلكو سوا الفا بيتا غاما كينتميو لار، بحيث ان الفا بوان او 1 بلس بيتا بوان او 2 بلس غاما بوان او 3 كيساوي 0 دو ار 3، يعني كيساوي 0 0 0. بيان. دونك هادشي يكافئ. دونك الفا بوان او 1 شنو كتساوي 4 3 3 زائد بيتا بوان او 2 شنو كتساوي 0 1 1 زائد غاما بوان او 3 شنو كتساوي 1 0 0. شنو كيساوي سي 0 0 0. متفقين؟ دونك هادشي يكافئ ان بيان سور نبسط الامور ديالي. الفا في 4 يعني 4 الفا، بيتا في 0 0، غاما في 1 يعني زائد غاما. اوكي، الفا في 3 يعني 3 الفا، بيتا في 1 يعني زائد بيتا، غاما في 0 دونك 0. دونك الفا في 3 يعني 3 الفا، بيتا في 1 يعني زائد بيتا، غاما في 0 دونك 0. دونك هادشي كيساوي 0 0 0. دونك يعطيني واحد السيستيم اولا واحد النظام. اوكي، يعني بحال النظمه هي كتكون يعني نظام. اوكي، يعني سيستيم. بيان. دونك عطيني 4 الفا زائد غاما كتساوي 0، 3 الفا زائد بيتا كتساوي 0، 3 الفا زائد بيتا كذلك كتساوي 0. دونك لاحظتوا معايا هاد المتجه هي نفس هاد المتجه، دونك يعني نقدروا نحيدوا وحده. دونك هادشي يكافئ. دونك غادي نحيدوها. دونك غتبقى ليا بيتا كتكتب دلاله الفا يعني ناقص 3 الفا، غاما كذلك كتكتب بدلاله الفا اللي هي ناقص 4 الفا. شوف ان فوا كتلقى اثنان ديال المعاملات الفا وبيتا ولا غاما كتكتب دلاله واحد اخر سي، دونك عرف انها مقيده. مثلا نضع اولا من اجل الفا مثلا كتساوي شي حاجه من غير صفر، ما تعطيهاش صفر. من اجل الفا كتساوي مثلا ناقص 1. متفقين؟ ناقص 1 مثلا لدينا غاما كتساوي 4 و بيتا كتساوي يعني تعوض هنا الفا بناقص 1، غاما كتساوي 3. لدينا شنو عندنا بيان سيغ دابا غتبين لي بان الفا غتعوضها بيان سيغ بناقص 1 يعني ناقص او 1، ناقص الفا يعني ناقص 1 في او 1، بيتا خدناها هي 3 زائد 3 او 2، غاما لقينا هي 4 يعني زائد 4 او 3. شنو كيساوي هادشي؟ كيساوي 0 دو ار 3. دونك لا بينتي لي تو سامبلومون هادي بانت لكم في الاول ومزيان ما بانت لكم، دونك غتبينوا بالطريقه ديالنا هي هادي. دونك لا لقيتي بيان سور كوم سا يعني لقيتي بان المعاملات كيخالفوا صفر، اوكي، فان على الاقل واحد كيخالف صفر راه صافي. اوكي، يعني لقيتي غير واحد كيخالف صفر راه كتقول مقيده، اما لقيتيهم كامل كيخالفوا صفر راه مقيده مليون في المية. اوكي، بيان. اذا الاسره اف مقيده.
الأسرة اف، دونك هنا نديرو لكم الأسرة اف مقيدة، متفقين بها. دونك هادشي بيان سور اللي كاين في أسرة حرة وأسرة مقيدة. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا، حيت الأمور بسيطة كما قلت لكم في الأول، الدرس راه ساهل جدا. أوكي بيان، باش نمروا لفقرة جديدة.